السلام عليكم، تحياتي للجميع. اخوكم المنصب علي هادي. اليوم من منطقة الغزالية قرب جامع المهاجرين. عندنا تنصيب قمر النايل سات مدار 7 غرب، طبق اوبن ستار جيجان اولمبي فري بوكس 8 منفذ وتثبيت جداري. الحمد لله حصلنا اشارة عالية. تعال خلينا نستعرض الاشارة احمد حبيبي. تردد 11470، اعلى اشارة بالجهاز 80 واقل اشارة 70. تردد 11470 تردد قنوات الام بي سي، اشاره 80 فول. 11747 اشاره 76. 373 تردد قنوات ابو ظبي 79 فول. عندنا تردد 11679 وعندنا تردد 10770 تردد قنوات الانوار والعقيله 78. باقي الترددات خلينا نستعرض. تردد قناه طيور الجنه 11200 خلينا نستعرض القنوات حبيبي. جميع هاي طيور الجنة بالتردد الجديد، ظهرت قبل يومين على النيل سات، رجعت بعد ما انقطع بثها وصارت تبث على تردد العرب سات. حاليا رجعوها على النيل سات بالتردد 11256 هوريزونتال 27500. عندنا قنوات خلينا نستعرض القنوات دقيقة.